بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو الملك الحق المبين المدبر بلا وزير ولا خلق من عباده يستشير. الأول غير موصوف مصروف، والباقي بعد فناء الخلق العظيم الربوبية، نور السماوات والأرضين وفاطرهما ومبتدعهما بغير عمد خلقهما وفتقهما فتقا ففاقمات السماوات الطائعات بأمري، واستقرت الأرض دون الأرض بأوتادها فوق الماء. ثم على ربنا في السماوات العلى الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما ما تحت الثرى. فأنا أشهد بأنك أنت الله لا رافع لما وضعت ولا واضع لما رفعت ولا معز لمن أذللت ولا مذل لمن أعزرت ولا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. وآتى الله لا إله إلا كنت إذ لم تكن السماء مبنية ولا أرض مدحية ولا شمس مضيئة ولا ليل مظلم ولا نار مضيء ولا بحر لجي ولا جبل رأس ولا نجم السار ولا قمر منير ولا ريح تهب ولا سحاب يسكب ولا برق يلمع ولا رعد يسبح ولا روح تنفس ولا طائر يطير ولا نار تتوقد ولا ماء يطردك قبل كل شيء، وكونت كل شيء وقدرت على كل شيء وابتدعت كل شيء، وأغنيت وأفقرت وأمت وأحييت وأضحكت وأبكيت وعلى العرش استويت. فتباركت يا الله وتعاليت. أنت الله الذي لا إله إلا أنت الخلاق المعين العليم. أمرك غالب وعلمك نافذ وكيدك غريب ووعدك صادق وقولك حق وحكمك عدل وكلامك هدى ووحيك نور ورحمتك واسعة وعفوك عظيم وفضلك كثير وعطاؤك جزيل وحبلك متين وإمكانك عتيد وجارك عزيز وباسك شديد ومكرك مكيد. أنت يا رب موضع كل شكوى، حاضر كل ملاء وشاهد كل نجوى، موتى كل حاجة، مفرج كل حزن حزين، غنى كل مسكين، حصن كل هارب، أمان كل خائف، حرز الضعفاء، كنز الفقراء، مفرج الغماء، معين الصالحين. ذلك الله ربنا لا إله إلا هو، تكفى من عبادك ما توكل عليك وآتجار من لا ذنبك وتضرع إليك عصمة من اعتصم بك ناصر، من اتصر بك تغفر الذنوب لمن استغفرك، جبار الجبابرة، عظيم العظماء، كبير الكبراء، سيد السادات، مولى الموالي، صريح المستصرخين، متنفس عن المكروبين، مجيب دعوة المضطرين، أسمع السامعين، أبصر الناظرين، أحكم الحاكمين، أسرع الحاسبين، أرحم الراحمين، خير الغافرين، قاضي حوائج المؤمنين، مغيث الصالحين. أنت الله لا إله إلا أنت رب العالمين. أنت الخالق وأنا المخلوق، وأنت المالك وأنا المملوك، وأنت الرب وأنا العبد، وأنت الرازق وأنا المرزوق، وأنت المعطي وأنا السائل، وأنت الجواد وأنا البخيل، وأنت القوي وأنا الضعيف، وأنت العزيز وأنا الذليل، وأنت الغني وأنا الفقير، وأنت السيد وأنا العبد، وأنت الغافر وأنا المسيء، وأنت العالم وأنا الجاهل، وأنت الحليم وأنا العجول، وأنت الرحمن وأنا المرحوم، وأنت المعافي وأنا المبتلى، وأنت المجيب وأنا المضطر. وأنا أشهد بأنك أنت الله لا إله إلا أنت المعطي عبادك بلا سؤال، وأشهد بأن
بأنك أنت الله الواحد الأحد المتفرد الصمد الفرد وإليك المصير. وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين واغفر لي ذنوبي واستر علي عيوبي وافتح لي من لدنك رحمة ورزقا واسعا يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو الملك الحق المبين المدبر بلا وزير ولا خلق من عباده يستشير. الأول غير موصوف مصروف والباقي بعد فناء الخلق العظيم الربوبية نور السماوات والأرضين وفاطرهما ومبتدعهما بغير عمد خلقهما وفتقهما فتقا فانفاقمات السماوات الطائعات بأمري واستقرت الأرض دون الأرض بأوتادها فوق الماء. ثم على ربنا في السماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. فأنا أشهد بأنك أنت الله لا رافع لما وضعت ولا واضع لما رفعت ولا معز لمن أذللت ولا مذل لمن أعزرت ولا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. وآتى الله لا إله إلا كنت إذ لم تكن السماء مبنية ولا أرض مدحية ولا شمس مضيئة ولا ليل مظلم ولا نار مضيء ولا بحر لجي ولا جبل رأس ولا نجم السار ولا قمر منير ولا ريح تهب ولا سحاب يسكب ولا برق يلمع ولا رعد يسبح ولا روح تنفس ولا طائر يطير ولا نار تتوقد ولا ماء يطردك. كنت قبل كل شيء وكونت كل شيء وقدرت على كل شيء وابتدعت كل شيء وأغنيت وأفقرت وأمت وأحييت وأضحكت وأبكيت وعلى العرش استويت فتباركت يا الله وتعاليت. أنت الله الذي لا إله إلا أنت الخلاق المعين العليم. أمرك غالب وعلمك نافذ وكيدك غريب ووعدك صادق وقولك حق وحكمك عدل وكلامك هدى ووحيك نور ورحمتك واسعة وعفوك عظيم وفضلك كثير وعطاؤك جزيل وحبلك متين وإمكانك عتيد وجارك عزيز وباسك شديد ومكرك مكيد. أنت يا رب موضع كل شكوى حاضر كل ملاء وشاهد كل نجوى موتى كل حاجة مفرج كل حزن حزين غنى كل مسكين حسن كل هارب أمان كل خائف حرز الضعفاء كنس الفقراء مفرج الغماء معين الصالحين. ذلك الله ربنا لا إله إلا هو تكفى من عبادك ما توكل عليك وآت جار من لا ذنبك وتضرع إليك عصمة من اعتصم بك ناصر من اتصر بك تغفر الذنوب لمن استغفرك جبار الجبابرة عظيم العظماء كبير الكبراء سيد السادات مولى الموالي صريح المستصرخين متنفس عن المكروبين مجيب دعوة المضطرين أسمع السامعين أبصر الناظرين أحكم الحاكمين أسرع الحاسبين أرحم الراحمين خير الغافرين قاضي حوائج المؤمنين مغيث الصالحين. أنت الله لا إله إلا أنت رب العالمين. أنت الخالق وأنا المخلوق وأنت المالك وأنا المملوك وأنت الرب وأنا العبد وأنت الرازق وأنا المرزوق وأنت المعطي وأنا السائل وأنت الجواد
الجواد وأنا البخيل، وأنت القوي وأنا الضعيف، وأنت العزيز وأنا الذليل، وأنت الغني وأنا الفقير، وأنت السيد وأنا العبد، وأنت الغافر وأنا المسيء، وأنت العالم وأنا الجاهل، وأنت الحليم وأنا العجول، وأنت الرحمن وأنا المرحوم، وأنت المعافي وأنا المبتلى، وأنت المجيب وأنا المضطر. وأنا أشهد بأنك أنت الله لا إله إلا أنت المعطي عبادك بلا سؤال، وأشهد بأنك أنت الله الواحد الأحد المتفرد الصمد الفرد وإليك المصير. وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين، واغفر لي ذنوبي واستر علي عيوبي، وافتح لي من لدنك رحمة ورزقا واسعا يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو الملك الحق المبين المدبر بلا وزير ولا خلق من عباده يستشير، الأول غير موصوف مصروف، والباقي بعد فناء الخلق العظيم الربوبية، نور السماوات والأرضين وفاطرهما ومبتدعهما بغير عمد خلقهما وفتقهما فتقا فانفاقمات السماوات الطائعات بأمري، واستقرت الأرض دون الأرض بأوتادها فوق الماء، ثم على ربنا في السماوات العلى الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. فأنا أشهد بأنك أنت الله لا رافع لما وضعت ولا واضع لما رفعت، ولا معز لمن أذللت، ولا مذل لمن أعزرت، ولا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت. وأنت الله لا إله إلا كنت، إذ لم تكن السماء مبنية ولا أرض مدحية ولا شمس مضيئة ولا ليل مظلم ولا نار مضيء ولا بحر لجي ولا جبل رأس ولا نجم السار ولا قمر منير ولا ريح تهب ولا سحاب يسكب ولا برق يلمع ولا رعد يسبح ولا روح تنفس ولا طائر يطير ولا نار تتوقد ولا ماء يطردك قبل كل شيء، وكونت كل شيء وقدرت على كل شيء وابتدعت كل شيء، وأغنيت وأفقرت وأمت وأحييت وأضحكت وأبكيت، وعلى العرش استويت فتباركت يا الله وتعاليت. أنت الله الذي لا إله إلا أنت الخلاق المعين العليم، أمرك غالب وعلمك نافذ وكيدك غريب ووعدك صادق وقولك حق وحكمك عدل وكلامك هدى ووحيك نور ورحمتك واسعة وعفوك عظيم وفضلك كثير وعطاؤك جزيل وحبلك متين وإمكانك عتيد وجارك عزيز وباسك شديد ومكرك مكيد. أنت يا رب موضع كل شكوى، حاضر كل ملاي وشاهد كل نجوى، موتى كل حاجة، مفرج كل حزن حزين، غنى كل مسكين، حسن كل هارب، أمان كل خائف، حرز الضعفاء، كنز الفقراء، مفرج الغماء، معين الصالحين. ذلك الله ربنا لا إله إلا هو، تكفى من عبادك ما توكل عليك، وأنت جار من لا ذنبك وتضرع إليك، عصمة من اعتصم بك، ناصر من انتصر بك، تغفر الذنوب لمن استغفرك، جبار الجبابرة، عظيم العظماء، كبير الكبراء، سيد السادات، مولى الموالي، صريح المستصرخين، متنفس عن المكروبين، مجيب دعوة
دعوة المضطرين، أسمع السامعين، أبصر الناظرين، أحكم الحاكمين، أسرع الحاسبين، أرحم الراحمين، خير الغافرين، قاضي حوائج المؤمنين، مغيث الصالحين. أنت الله لا إله إلا أنت رب العالمين. أنت الخالق وأنا المخلوق، وأنت المالك وأنا المملوك، وأنت الرب وأنا العبد، وأنت الرازق وأنا المرزوق، وأنت المعطي وأنا السائل، وأنت الجواد وأنا البخيل، وأنت القوي وأنا الضعيف، وأنت العزيز وأنا الذليل، وأنت الغني وأنا الفقير، وأنت السيد وأنا العبد، وأنت الغافر وأنا المسيء، وأنت العالم وأنا الجاهل، وأنت الحليم وأنا العجول، وأنت الرحمن وأنا المرحوم، وأنت المعافي وأنا المبتلى، وأنت المجيب وأنا المضطر. وأنا أشهد بأنك أنت الله لا إله إلا أنت المعطي عبادك بلا سؤال، وأشهد بأنك أنت الله الواحد الأحد المتفرد الصمد الفرد وإليك المصير. وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين، واغفر لذنوبي واستر علي عيوبي، وافتح لي من لدنك رحمة ورزقا واسعا يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.